السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة سيمفونيكات للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش افيشينا لي دوني ديالنا، وفي هذا الجزء هذا وشفنا كيفاش زدنا ارتيكل افيشيناه. وفي هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نديرو لا موديفيكاسيون ولا سوبريسيون، يعني كيفاش نموديفيو كيفاش نسوبريمي. فأول حاجة غادي نديروها هي غادي نزيدو بعدا في البلوك ديالنا غادي نزيدو واحد جوج الفونكسيون، بعدا غادي نبداو بلا موديفيكاسيون، عاد من بعد غادي ندوزو لا سوبريسيون. فغادي نبداو بالميثود الأولى اللي هي edit. فغادي نزيد واحد الفونكسيون سميتها edit، او ميم طون غادي نزيد معاها حتى الروت ديالها. فغادي نبدا بعدا بالروت هو الاول كما العاده. ويليش فقلنا غادي نبداو اول حاجه بالروت ديالنا، فغادي نزيدو الروت كما شفنا. فراه هادشي يعني ديجا شفناه من قبل. فان الروت قلنا غادي نعطيو بلوك ايديت، وحيت غادي يكون عندي الايد ديال الاخر ديال الارتيكل اللي غنموديفي. فغادي نزيد البارامتر هنايا يعني باش غادي نريكوبيري الايد، وغادي ندير فيرغول، وغادي نعطي السميه ديالو اللي هي النيم كما شفنا من قبل. وغادي نسميو هاد المره شنو سمينا هذا باش نبقاو ماشيين بوست اد، باش نبقاو ماشيين في السميه بوست ايديت. من بعد ما زدت الروت فدابا غادي نزيد السميه ديال الفونكسيون. فنهبط شي شويه هادشي لتحت. غادي نقول اسيدي public function وغادي نسميها edit. فتقريبا نفس الشيء اللي هنايا غادي يكون عندنا الريكويست، ولكن هنايا غادي يكون عندنا الارتيكل. فتقريبا نفس الشيء اللي درنا فماشي ارتيكل. شنو سميناه؟ حيت انا عندي حيت كنشوف حتى في لو سيت، فلو سيت كان عندي ارتيكل هنايا سميناه بوست. فغادي نريكوبيري البوست اللي غادي تموديفيه. فاش كيجي الايد هنايا، هاد الايد مثلا انا دخلت هنايا في اليو ار ال، جيت درت مثلا هنايا ايديت وعطيتها سلاش، مثلا بغيت نموديفي انا الايد الارتيكل مول الايد 2، يعني الارتيكل اللي عنده الايد 2. فهاداك الايد فداك الجوج هي اللي غادي تكون هنايا في الفاريابل ايد، وهو يعني في الفونكسيون اوتوماتيكمون هاد البوست هادي فاش كنكري انا لوبجي من الانتيتي ديالي اللي هي بوست، يعني غير كنكري لوبجي هو اوتوماتيكمون كياخد داك الايد وكيريكوبيري يعني البوست ولا الارتيكل مول داك الايد. تاني حاجه غنزيدوها هي الريكويست باش كنريكوبيري داكشي اللي عندي يعني في الفورم. وغادي نجي نعمل سيدي، غادي نفتح هنا وسد نحز شويه لهنايا، وغادي نجي دابا فتقريبا نفس الشيء اللي شفنا يعني هنايا، ما كاين حتى شي جديد. فقط هنايا ما كنكرياش يعني لوبجي من الانتيتي كما شفنا هنايا. فكان ندخل يعني مباشره في الفورم، كنديكلاري الفورم ديالي وكنخدم بديس الاخر فورم فاكتوري اللي كنا شفنا فورم فاكتوري هنايا في نفس الشيء باش كنكريي الفورم فاكتوري هكذا فورم فاكتوري. وغادي نقولو كرييت، فكنكريي الفورم ديالي. وهاد الفورم هادي ديالي كنعطيها البوست تايب بوان دو بوان كلاس اللي هي نفس الشيء اللي درنا هنايا، وكنعطيها البوست اللي غادي نموديفيه. ثاني حاجه كما كنا شفنا كنقولو فورم هاندل، يعني كنطريطي الروكيت اللي جاتني من الفورم، كنطريطي لي دوني اللي غادي يكونوا عندي هنايا في الريكويست. من بعد سيتي كنتيستي، كنقول if form الا كانت عندي الفورم is submitted، يعني كليكينا على فاليدي ولا على موديفي. و
في نفس الوقت كنتيستي عاوتاني واش الفورم is valid، إلا كانت الفورم ديالي valid. في هاد الحالة هادي عاد غادي ندير لا موديفيكاسيون، و لا موديفيكاسيون كما قلنا يعني بحال نفس الشيء اللي درنا في لاجو. كنعيط لونتيتي ماناجر انترفاس ماناجر انترفاس اللي درنا من قبل ديجا، لا مش مسميتاش اونتيتي ماناجر انترفاس وانما غير اونتيتي ماناجر. وكنعيط اسيدي لاخر الفونكسيون اللي هي فلاش. فهنايا ما كندير لا بيرسيست لا والو كيما هنايا كيما درنا في الاخر، حيت هنا ما كنزيدش يعني غير كنموديفي. فكندير فلاش مباشره يعني كنحط لي دوني اللي تعطاوني، يعني كندير لا موديفيكاسيون مباشره. من بعد كنقول ريتيرن نيو رو دايركت ريسبونس هكذا، كنفتح وكنقول ديس روتر. فكما قلت لك مازال ملي غادي نخدمو كسميتو ملي غنخدمو بالكونترولر ما غاديش نديرو هنا، ما غاديش نيريتيو من ابستراكت كونترولر، غادي نيريتيو من الكونترولر. فما غاديش نبقاو نخدمو بهاد الطريقه هادي اللي شفنا هنايا، هاد فورم فاكتوري هادي. فغادي يكونوا مباشره عندنا يعني في الكونترولر ديالنا. فانا غادي نوري لك الطرق، فانا غادي نوريك الطرق بجوج بيهم، وانت شوف الطريقه اللي غادي تخرجك اللي بانت لك سهله فخدم فيها. كما قلنا يعني غادي نديرو لا ريديريكسيون فيغ لاباج اللي هي ولا الروت اللي هو هوم اللي هي لاباج ديالنا برينسيبال. فإلا ما كانتش غادي ندير نفس الشيء هنايا. فإلا ما كنتش غادي نصيفط لي دوني فكنافيشي الفورم. فالفورم غادي نزيدو واحد الفيشي واحد اخر اللي غادي يكون سميتو edit.html.twig واللي فيه غادي نافيشي الفورم ديالي. فدابا غادي نمشي، شوف فين وصلنا هنا. فغادي نمشي لفين عندي الاخر، فغادي نمشي للتمبليت هنايا. ومن بعد غادي نزيد واحد الفيشي هذا غادي نسميه edit.twig.html.twig هكذا. فهذا تقريبا نفس الشيء غادي يكون. فغادي نكوبي غير هادشي اللي عندي في الأرض وغادي نزيدو في edit، حيت ما غاديش يكون عندي شي تغيير. فنفس تقريبا نفس الفورم غادي تكون، فقط غنبدل هنا غندير موديفي ارتيكل، وهنايا ايضا غادي ندير موديفي ارتيكل. ونشوف غير في الفورم هنا في الفورم بانني هنايا غادي نبدل هاد اجوتي، غادي ندير فاليدي حيت غادي نخدمو بنفس الفورم. فاش غنأجوتي غادي تكون اجوتي، ولكن فاش غنبغي نموديفي فغادي تافيشا اجوتي. فانا غنبدلها ندير فاليدي حسن باش تافيشا لي فاليدي سواء في موديفي او لا في اجوتي. فغادي نتوقف هنايا وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو لي ليان ديالنا ديال لا موديفيكاسيون في لاباج ديالنا اللي هي لاباج اندكس. وعاد غادي نشوفو داك الساعات واش لا موديفيكاسيون ديالنا غادي تدوز او لا. فنشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.